انا دابا غادي ندوزو نانتيغريو هاد لوبسيون في لابليكاسيون ديالنا. داكور. دونك انا كرييت غير باش ندير لو تيست باش نخلي هذيك اكيو اللي عندي ديجا. فتحت واحد الدوسي هنايا باش لابليكاسيون كرييتو سميتو شنو تيست. نزلت فيه داك لوغين، درت لوغين جوج هنايا واكيو جوج وداك لو فيشي ديال من ديال لي فونكسيون ديالي. دونك بالنسبه لهداك لوغين جوج شنو درت هنايا؟ دونك انا عيطت لا فونكسيون درت انكلود فانكشن بوين بي اش بي. داكور. هنا ديكلاريت جوج ديال من جوج ديال لي فاريابل اللي هما شنو اليوزر نيم مع الباسورد، وطريتي لاكسيون ديالي قلت له اف نوت امتي دولار بوست البوطون حنايا كنا سميناه الى قلتو سابميت. صافي قريت اليوزر نيم والباسورد وعيطت لا ميثود سميناها حنايا اوثنتيفيكاسيون الى بقيتو عاقلين. داكور. كتعطيوها اليوزر نيم والباسورد. دونك الا ما جبروش غادي يطلع لي داك الميساج. سينو الا كان عندي جوج الحالات، اما كان وبغى يعقل على راسو في المرات اللي جايين كنفتح له شنو هنايا كنكري له جوج لي كوكيز كننزلهم فيه اليوزر نيم والباسورد وكنديه لاين الاكي جوج بوين بي اش. سينون دابا الا كان ما بغاش نعقل عليه في المرات اللي جايين غادي ندير له ديريجيه ديريكتومون لاكي جوج بوين بي اش. سينو الا ما كليكاش على البوطون عندي كيمشي يقلب في الكوكي. الا كاين شي كوكي داخل بهذا الكليك غادي نقراه من الكوكي دولار كوكي وننزلو في هذا اليوزر نيم. الا كان شي كوكي داخل بهذا لاكلي باسورد نقراه من الكوكي وننزلو فين في باسورد. هو اللي غادي نديرو فاهم لا فالور ديال الفورم غادي تجبروه هنايا لتحت هما. شفتو هادي يوزر نيم وهادي باسورد. كما قلت لكم هاد بوين دانتيروغاسيون غوسوا يوزر نيم هي ليكيفالون ديال بوين دانتيروغاسيون بي اش بي ايكو يوزر نيم. صافي. دونك نشوفوا داك اكيو جوج شنو فيها هاديك. دونك هنا هاديك اكيو جوج كنقول له الا كان الكوكي فهمت. الا كان شي كوكي هنايا بداك السميه لان شنو قلنا لي كوكي بحالهم بحال لي سيسيون تقدر تاكسيدي لهم في نامبورط كيل باج. داكور. نقدر ناكسيدي لهم في لاباج اكيو جوج. شنو درت هنايا في لو تيست في الاول قلت له الا جبرتي شي كوكي بهاد السميه يوزر نيم ولا باسورد شنو دير له قراهم بجوج. صافي. ونقدر نافيشيهم لتحت مثلا. انا غادي نكون مافيشي هنايا ها هو شفتو. دونك انا راه ما قريتهمش من ستيسيو هنا قريتهم من هنايا من الكوكي. صافي. يلا نديرو ان تيست باش تشوفوا. غادي ندير ران هنايا هادي هي لاباج ديالي. غادي نحاول نشوف داكشي نشوفو في الكروم باش يبان لكم مزيان. دونك غادي نجي لهنا وندير ادمين موراها ندير ادمين غادي نكوشي هاد. صافي. غادي نديرو لوغين هنا. داك الميساج الايكو اللي درت فين كتبت شوف اي نورمال يوزر نيم شفتوه غير لك شفتوه مسيو ادمين والباس شنو هو ادمين. هادو راه قراهم منين هادو قراهم من الكوكي. صافي. هنا باش نفيريفيو شوفوا معايا مزيان في الكروم كتجيو لهنا باش تشوفوا لي كوكي ديالكم كتمشيو للبارامتر لان قلنا هادو كيجيريهم شكون لو كليو. كتمشيو للبارامتر افونسي ها هي وكتمشيو لداك بارامتر دو كونتوني شفتوها هي هنا وكتمشي
اللي هنا فين كتجيريهم صافي، تقدر تبلوكيهم تقدر تافيشيهم. لاحظتو هنايا شحال عندي هنا من الكوكي؟ جوج. منين تكريا في اللوكال هوست، لحقاش هو راني في اللوكال هنايا. الا جيت نشوف لي ديتاي ديالهم غادي نشوفهم هنايا، هاهما لي كلي شفتوهم. دونك هنا غادي نشوف لو نون ديالو هو لا كلي شنو هو باسورد، ولا فالور شنو هي ادمين منين جاي من لوكال هوست. هنا لي ديتاي فوقاش تكريا وفوقاش غادي تاكسبير، لا دات فوقاش تكريا 8 و 48 دقيقة كيفاش درت لو تيست، وفوقاش غادي تاكسبيرا في 9 و 49 دقيقة. علاش؟ لحقاش شحال عطيتو في الوقت ساعة صافي. هذا بالنسبة لمن بالنسبة للكوكي الاول اللي هو باسورد. كليكيو على الديتال ديال اليوزر نيم عاوتاني غادي نجبروه فوقاش تكريا عاود بحالو حتى هو تكريا في 8 و 48 وغادي يتاكسبيرا في 9 و 49 صافي. كيفاش؟ اي غادي تبقى مسجله على حساب الوقت، على حساب الوقت فوالا. دونك هي على حساب الوقت. دابا الا جيت شوفوا معايا مزيان، درت في هاد التيست ياك، جيت لهنا ودرت شنو، بغيت نمشي لين لوغين جوج بوان بي اش، شفتو بلا ما ندخلهم، لان شنو دار دابا باش طلبت لاباج مشى قلب عليهم فين في الكوكي، جبرهم وافيشاهم لي هنا. دابا الا جيت ومسحتهم غادي نمسحهم كاريمون من هنا، غادي نجي لهنا وندير تو سوبريمي، ما بقى عندي حتى شي كوكي. الا جيت هنا واكتواليزيت لاحظتو ما بقاوش، لحقاش لي كوكيز مشى صافي. دونك هذا هو ليكزومبل ديال لي كوكيز كنستعملوه باش نجيريو اون اوثنتيفيكاسيون بيرسيستونت. مي هنا كما كتشوفوا هنايا ماشي سيكوريزي 100%، لحقاش لو كونترول ولا لا جيستيون ديال هاد لي فاريابل كيداروا عندهم. شكون اللي كيديرهم؟ غير لو كليون هنا، ماشي بحال لي سيسيون السيرفر هو اللي كيتكلف انه يجري هادوك لي فاريابل ديال السيسيون صافي. دونك هنايا غادي نحاول نعطيكم هنايا باش ما ننساش. دونك هذا غادي نحاولوا ديروه اتيتر ديال كونترول كونتينيو، لان مازال ما درناش شي كونترول كونتينيو في الويب دابا. غادي نحاول نعطيكم هاد لا فاريون ديال 2015. قالك on souhaite développer une application de gestion ديال les réclamations pour la société Alpha. L'application est utilisée par deux types de profils, d'accord. Donc هاد l'application كتجيري les réclamations. مثلا في واحد لا سوسيتي كيخدموا بدي ماتيريال، وهذاك الماتيريال يقدر يطيح اون بان، خصني ندير اون ريكلاماسيون باش شنو، باش يتريبار. واش تفهمنا؟ مثلا خدامين في واحد لا سوسيتي انفورماتيك كنخدموا بلي زامبريمونت، كنخدموا بلي سكانير، كنخدموا بهذا الى اخره، ويقدر هذيك لامبريمونت طيح اون بان ولا هذاك السكانير يطيح اون بان. دونك هنا جو دو فير اون ريكلاماسيون صافي. غير هنايا قال لك لابليكاسيون اللي غادي ندير دابا باش نجيري هذه القضيه كيستعملوها جوج ديال لي بروفيل. كيستعملها ادمينستراتور ياك، دونك هو الدور ديالو هو يكري ويفاليدي لي كونت ديال لي زوتيليزاتور و لي تكنيسيان ويجيري شنو لي زيكيبمون صافي، ويافيكتي لي ريكلاماسيون من لي تكنيسيان هما اللي خصهم يريباريو داكشي ياك، ويكونسلتي لي ستاتيستيك ديالاش مثلا شحال من بان، شحال من ريكلاماسيون، شحال من هذا الى اخره. وبروفيل عادي ديال لوتيليزاتور قال لك هذا ديستيني aux employés pour consulter la liste ديال لي تيكي ouverts et leur évolution, d'accord. قال لك les travaux de l'équipe chargée de l'analyse et de la conception de la base de données ont abouti au modèle relationnel de données suivant. شنو عندي هنايا؟ عندي ايكيب من هو الماتيريال زعما صافي باش كيخدموا، عنده ليد ديالو ياك، وعنده الليبالي ديالو، عنده لا مارك. بالنسبه لليو عندي ليد ديال اليو والليبالي ديال اليو. ريكلاماسيون عندي ليد ديال الريكلاماسيون، ليد ديال من ديال لوتيليزاتور اللي هو لومبلويي اللي دار ريكلاماسيون، على اينا ايكيبمون بمعنى ليد ديال من ديال ليكيبمون، في اينا بلاصه صافي هي ايد ديال. شكون اللي غادي يتكلف يصاوب هذا الريكلاماسيون باش يدير لها الريباراسيون؟ هو ليد ديال من ديال التكنيسيان صافي. تيتر، ديسكريبسيون، دات فوقاش غادي تبدا، دات فوقاش تسالي، لو تيب، اورجونس، سورس، والستاتيو صافي.
دابا عندي سيرفيس عندي ليدة السيرفيس والليبالي ديال السيرفيس. تكنيسيان عندي ليدة التكنيسيان وليدة السيرفيس فين خدام، دونك هذا كلي اترونجير، واللوغين ديالو الباسورد ديالو صافي، ولو نون ديالو والبرينون ديالو والايميل ديالو والتليفون ديالو ولا فوتو صافي. وبالنسبه لليوتيليزاتور اللي هو لومبلويي عندي ليدة ديالو وليدة السيرفيس فين خدام واللوغين ديالو الباسورد ولو نون البرينون والايميل والتليفون ولا فوتو. دونك هادو تقريبا كيف غير التكنيسيان شنو كيدير هو اللي كيريباري ياك، واليوتيليزاتور شنو كيدير لا ريكلاماسيون صافي. قال لك هنا لي شو ماركي اون غرا اي سولينيي ريبريزونت لي كلي بريمير هادي كتعرفوها دي طابل، اي سو ماركي بار شنو بار ديز ريبريزونت لي كلي اترونجير. لي كلي بريمير اللي هما شنو ايدي ايكيبمون ايدي ليو المهم الى اخره سون اوتو انكريم. دونك اي كلي بريمير جبرتو هنا غادي ديرو اوتو انكريم. دونك لا بارتي الاول الدوسي الاول خاص باش بلا باز دو دون. قال créer une base de données relative au schéma relationnel ci-dessus et ajouter un jeu d'enregistrement pour toutes les tables. Donc غادي تكريو لي طابل وغادي ديروا دي انسيرت. بيان سور غادي تبداو بلي طابل اللي ما فيهمش شنو داك لي اترونجير، وغادي تكونوا كتعمروا عاوتاني غادي تعمروا لي طابل اللي ما فيهمش داك لي اترونجير هما الاول صافي. من بعد شنو قال لك ajouter les contraintes suivantes. l'email doit être valide et unique صافي. انا غادي ديروا كونترانت دونيسيتي صافي. وهاد باش يكون فاليد غادي تخدموا باش بالريغ اكس لي اكسبرسيون ريغولير عقلتو صافي. دونك هنا شنو بالتشيك بيان سور تشيك شنو غادي ديروا هنا التر تيبل ياك السميه د لا طابل اد كونسترانت السميه د لا كونترانت تشيك وفتح القوس ودير شنو ايميل ريغ اكس وتعطي ليكسبرسيون ريغولير. يبدا شنو هي يبدا هي شابو باش بحار ولا شيفر ولا راه عندكم داك الشيء في الكود الى اخره. ويونيك راكم كتعرفوا غادي ديروها التر تيبل اد كونسترانت السميه ديال لا كونترانت يونيك وكتعطي السميه ديال لو شنو المعنى يونيك هادي ما غاديش يتعاود صافي. دونك لو تيب دوا ابارتونير ا لا ليست دي كونستانت سويفون. لو تيب خصو يكون اما دوموند واما انسيدو. دونك في هذه الحاله الا بغيتو ديروها تجاوبوا على السؤال هنايا غادي تجاوبوا عليه باش alter table add constraint ياك السميه ديال لا كونترانت تشيك ياك السميه ديال لا كولون اللي هي تيب ان دوموند وانسيدو. قلنا هاد لي كونترانت تشيك كيت اكزيكوتاو ياك ولكن ما كيتانتربريتاوش باغ لو موتور ديال لا باز دوني. في هاد الحاله الا بغيت ندير هاد القضيه تكون فونكسيونيل غادي نديرو دو تيب اني صافي. هذاك لو شون يكون دو تيب اني. لا ميم شوز بالنسبه لمن الارجونس تقال لك urgence doit appartenir à la liste des constantes suivantes اللي هما شنو هوس ولا موين ولا باس واش مستعجله بزاف ولا غير شويه ولا ماشي مشكل. والستاتيو تا هو خصو يكون كاين في لا ليست شنو اما نوفو اما اونكور اما ريزولو اما كلو. دونك جديد ولا راه كيتستريطا ولا تحل ولا صافي راه حنا شدينا مفهوم. دونك هادو كاملين غادي تستريطاو بنفس القضيه. اما ديروهم تجاوبوا على السؤال بالتشيك ولا بغيتوه يكون فونكسيونيل غادي ديروا لو تيب ديالهم اي مزيان. دونك لا كيسيون 3 قال لك créer les requêtes suivantes. واحد afficher la liste des équipements jamais réparés les équipements اللي عمرنا ريبارينا. دونك هنا لا روكيت شنو غادي ندير غادي نجيب من ناين من ايكيبمون ياك وما خصوش يكون فايد في ريكلاماسيون لان ريكلاماسيون هي باش غادي تريبار. دونك لا روكيت شنو هي غادي نجيب من ايكيبمون وندير الشرط على ايش على لي دي ليكيبمون يكون ما يكونش شنو هي ما يكونش نوت ان سيليكت لي دي ديال من ديال ليكيبمون صافي فروم شنو فروم ريكلاماسيون. علاش درنا نوت ان لحقاش لا روكيت امبريكي كترد لي بزاف ديال لي كنديرو تساوي ولا تخالف. الا كانت لا روكيت امبريكي كترد لك شنو قيمه وحده كدير ان ولا نوت ان. الا كانت لا روكيت امبريكي كترد لك بزاف ديال القيم صافي مزيان. نشوفوا لا كيسيون اللي موراها شنو قال لك afficher la liste des techniciens qui ont réparé plus que 5 équipements
2014. دونك هنا باش نجبد هذه القضيه ديال لي تكنيسيان اللي داروا اكثر اللي ريباراو اكثر من 5 لي زيكيبمون، خصني نعرف كل تكنيسيان شحال دار مغيباراسيون في 2014. داكور، وعاد ناخذ الشرط ديال المتغير غادي نديرو باش بالهادي. دونك غادي نحسب شحال مغيباراسيون ونجروبي باش بليد ديال ديال التكنيسيان باش نعرف هنايا شنو كل واحد شحال دار من ريباراسيون. الشرط عندي على لاضات غادي نديرو باش بالواحد صافي. غادي ندير جروب باي ليد ديال التكنيسيان وندير هافين داك الكاونت خصو يكون كبر من 5 صافي. دونك قال لك افيشي لي ريكلاماسيون اتريبيي او تكنيسيان شكون؟ رامي سعيد. افيشي لي ريكلاماسيون اتريبيي او تكنيسيان رامي سعيد. دونك غادي نجيب ريكلاماسيون عندي الشرط على ايش؟ على السميه ديال التكنيسيان. دونك غادي ندير سيليكت شنو غادي نجيب من ريكلاماسيون ار بوين ايطوال فيرغول ار بوين ايطوال ياك فروم شنو ريكلاماسيون ار ياك فيرغول تكنيسيان تي وير ندير لا جوانتور ما بين ريكلاماسيون شنو اخر وتكنيسيان كاينه ياك. شكون اللي كيديرها لي؟ هو ليد ديال التكنيسيان صافي. دونك شنو غادي تكون عندي لا جوانتور هي وير ار بوين اي دي تك شنو كتساوي اس بوين اي دي تي بوين اي دي تك اند شنو تي بوين لو نون ديال التكنيسيان شنو كيساوي رامي سعيد. تفهمنا صافي. دونك هنايا روكيت عاديه عندي غادي نجيب واحد لا طابل والشرط عندي في اون اوتر طابل اوتوماتيكمون جو دو فير اون جوانتور. 4 écrire une procédure permettant de lister les réclamations réclamées dans un lieu précis et dont le statut sera fourni en paramètres. Écrire une procédure permettant de lister les réclamations réclamées dans un lieu précis بمعنى le lieu تاعو يكون en paramètres ou le statut تاعو يكون en paramètres. أنا شنو غادي نعطيه في la procédure le lieu مع le statut هو شنو غادي يرد لي؟ غادي يرد لي لا ليست ديال لي ريكلاماسيون. دونك هنا اوتوماتيكمون سي اون بروسيدور لحقاش كترد لي بزاف ديال لي زونغيسترومون. ما نقدرش نديرها فونكسيون لحقاش فونكسيون شنو كترد قيمه وحده صافي. دونك غادي نعطيها انا شنو لو ليو فهاد لي ريكلاماسيون لو ليو صافي. غادي نعطيها شنو اخر ستاتيو ستاتيو ياك نعطيها جوج ديال بارامتر ياك وهي شنو غادي تجبد لي لا ليست ديال لي ريكلام. دونك ديليميتر ياك سلاش مثلا كرييت فانكشنز كرييت بروسيدور السميه ديال لا بروسيدور ياك غادي تفتح القوس وتعطيها شحال من بارامتر جوج يديليو اسباس لو تيب غادي يكون شنو انت لحقاش اوتو انكريمون ياك فيرغول ستاتيو فارشار بيجين ياك select étoile from réclamation where يديليو كيساوي داك البارامتر and statut شنو كيساوي داك البارامتر وصافي and وكتشد لا بروسيدور صافي. دونك هادي ما فيها حتى شي حاجه. دونك هادي لا بارتي الاولى ديال لا باز دو دوني داكور. ندوزو لا دوزيام بارتي. دونك لا دوزيام بارتي كيما كتشوفوا كيعطيكم اون انترفاس ويب ياك اللي غادي تبروغراميوها على حساب شنو على حساب داك لا باز دو دوني اللي créé. En se basant sur le modèle développé dans la partie précédente, créer une page web d'authentification qui contient les éléments suivants. Une zone de saisie dial login qui aura automatiquement le focus dès l'ouverture de la page et une zone de saisie de mot de passe pour identifier l'utilisateur. Voir la figure. Donc, on a واحد لاباج قالك دوثنتيفيكاسيون اللي فيها شنو اللوغين ولكن هذا اللوغين مع لو شارجمون دو لاباج خصو يطلع فيه الكورسور. كي غادي ديرو هنا غادي ديروا واحد لا فونكسيون جافا سكريبت اللي غادي تعيطوا لها فاين في اللود شنو غادي ديروا غادي تعطيوه لهذا ايدي ياك وتسيليكسيونيوه باش بدوكيمون بوين جيت اليمنت باي اي دي ليدي ديالو بوين فوكس هي لا ميثود باش دير لو فوكس هي غادي ديروا مثلا لا غادي دير غير بوين فوكس اوتوماتيكمون غادي يدير الفوكس. غادي دير دوكيومون ياك بوين شنو
element by id يدي ديالو مثلا بوان شنو وهادي هاد لانستركسيون اللي ديروها في وسط فونكسيون صافي وهاديك لا فونكسيون اللي تعيطوا لها فين في اللود ديال لاباج قالك renseigner un texte indicatif par défaut dans les champs du formulaire d'authentification. Ces valeurs s'effacent dès que l'utilisateur active ce champ. عرفتوا هادو كي كندير place holder عقلتوا ولا ما عقلتوش غادي يكون واحد لو تكست بحال هنايا نرجعو نديرو هنا باش تشوفوا هنايا ها هو لوغين مثلا في اللوغين شنو غادي نجي لهنا ندير place holder تساوي وكتكتب هنا داك الميساج مثلا votre login مثلا دابا الا جيت لهنا ورانيت هنا شفتو ها هو كتطلع هنا شوف votre login فوقاش كتحيد بحيث غادي نجي نكتب دونك هذا هو لو تكست انديكاتيف كيجي باش بلايس هولدر صافي يلا نزيدو نشوفو شنو كاين اخر عاوتاني قالك rajouter la fonctionnalité ديال login se souvenir de moi afin que l'utilisateur ne doive pas remettre à chaque fois ses données دونك هادشي اللي كنا شفنا عاد دابا كنا كنهضروا عليه في لي كوكيز داكور غادي تزيدوا هاد الانبوت تيب شنو تشيك بوكس وطيو شي سميه بحال تكليكينا غادي تريطي لاكسيون ديالك if not empty $post action شنو غادي يدير غادي تمشي تعيط لا ميثود اللي كدير لوطونتيفيكا بحال كيما درنا دابا اكزاكتومون كيما درنا دابا صافي كيما شفنا دابا في لا ديمونستراسيون غادي ديروا هذاك لو كود اللي فيه جوج ديال المن فيه الاف نوت امبتي مع الالز الا كان كليك على البوطون وجبرو وبغى يعقل على راسو شنو غادي يدير غادي يهز اليوزر نيم والباس وينزلهم فاين في كوكي سينو الا ما عقلش على راسو غادي الا ما بغاش يعقل على راسو غادي يديه ديريكتومون لاباج الاخرى صافي سينو الا ما كليكاش كاع غادي يمشي يقلب واش كاين شي كوكي بداك الكلي وداك الباسورد داك الكلي وينزلهم فين وينزلهم هنا دونك الكود هو عندكم هنا هو هذا هو الكود ديال لي كوكي هو كديكلاري جوج لي فاريابل وكتريطي لاكسيون ديالك وكدير لي تريتمون على حساب شنو هاد جوج ديال لي فاريابل صافي يلا ندوزو لا كيسيون اللي موراها قالك une fois le visiteur est identifié un message de bienvenue s'affiche avec le nom ديال le visiteur ياك ainsi que le menu suivant donc بحيث يتاوثنتيفي غادي يعطيه واحد المنيو بحال هكا فيه accueil gestion des réclamations administration statistique الى اخره قالك au clic sur le menu créer un ticket l'employé peut créer une réclamation donc ticket هي شنو زعما هي une réclamation صافي هذا الريكلاماسيون شنو فيها كما كتشوفوا هنايا فيها ان فورمولير هذا فورم هادو دي شو ياك وهذا بوطون سابميت وهذا بوطون ريزيت صافي تفهمنا وكادو دي شو زون دو تكست هادي تكست اريا هادو لي تيب اللي كاينين لي زيكيبمون اللي كاينين يتشارجاو دومون ديبار نورمالمون هادو السميات ديال لي زومبلويي الى اتريبيي هنايا الميم سيرفيس سورس الى اخره صافي قالك لا دات دو ديبي سورا اوتوماتيكمون لا دات دو سيستيم صافو تريكوبيريو لا دات دو سيستيم ياك باش كنريكوبيريو بالبي اش بي باش بداية ياك عقلتو لا فونكسيون هي ديت وكتعطي داك لا فورم اللي بغيتي بحال دابا بغيت شنو هنا بحال هكا الا بغيت تطلع بحال هكا شنو غادي ندير اي ماجوسكول سلاش ام مينيسكول سلاش دي مينيسكول عقلتو راه كاينه في الكور عندكم هاد لا جيستيون ديال لي دات ها هي غادي نجبدوها دابا كنترول اف دات ها هي
صافي دونك ديت وكتعطيو لي البارامتر ديالها بغيتو تشاركوهم كاملين غادي دير ديت دي ايكغيك الى اخره على حساب انت داك ليكسبرسيون اللي بغيتي تافيشي فيها داك لا دات ولا داك لا فورم ديال بلوتو صافي. يلا شنو قال لك وبيان سور قال لك sera automatiquement l'utilisateur n'a pas le droit de la modifier. شنو غادي تكون read only داك الانبوت تيب تكست غادي يكون read only. Le statut sera par défaut nouveau. L'utilisateur n'a pas le droit de le modifier. Le statut وهذا ياك هذا غادي يكون input type شنو text ياك في الفاليو شنو غادي تعطيو nouveau ياك و read only لحقاش ما يقدرش حتى هو قال لك يتموديفي. قال لك لي شونسون شنو سون اوبليغاتوار. ما معنى لي شونسون اوبليغاتوار؟ غادي دير لهم ريكوايرد لاتريبيو ريكوايرد. فهمنا؟ دابا هنايا ما قالكش نورمالمون هادو راهم مشارجين باش من لا باز دو دوني بحال ايكيبمون راه مشارجي منين من لا باز دوني هذا مشارجي من لا باز دوني بويسكو هو ما قاليش في الامتحان ما غاديش نضيع الوقت انني نعمرهم بيدي ندير واحد لوبسيون ندير واحد سيليكت ونعمرو بيدي واخا ندير غير دي فالور تما. واش فهمتوا ولا ما فهمتش؟ دونك الحاجه اللي قال لك دونك انت حاول تجاوب على قد السؤال صافي. يلا دونك غادي نزيدو هنايا قال لك او كليك سور لو منو ليست دي تيكي لا ليست دي ريكلاماسيون سافيش كوم لا فيغور سويفون. دونك هادي باش يدير انغوجيستري ريكلاماسيون ياك وهادي باش يافيشي لا ليست ديال لي ريكلاماسيون. دونك هنا عنده واحد الفورمولير ديال الريشيرش وهنا واحد الطابلو درنا بحال هادشي. دونك هنا لي زاكسيون اللي عنده شنو هي سوبريمي. غير هنا ما داروش هنايا فورمولير هو داروا شنو داروا ليا نورمالمون هذيك راه ايماج هنايا وهذا ليا صافي. قالك اجوتي ان بوتون بيرميتون دو سوبريمي اون ريكلاماسيون افيك كونفيرماسيون دو سوبريسيون. دونك هادي نورمالمون غادي ديروا اون ميثود اللي كدير ديليت فروم شنو فروم ريكلاماسيون وير وكتعطيو البارامتر غادي يكون هو ليدي داكور. وهنا الا خدمتو بالفورم غادي تصيفطو هاد ليدي في لاكسيون خدمتو باش بلين ايبر تكست غادي تصيفطو حتى هاد ليدي غادي تصيفطوه فين في اللين. هادشي راه درنا بحالو الا عقلتو في هاديك لابليكاسيون ديال لي زومبلوي راه درنا كتسوبريمي منين اللين ايبر تكست. هنا قال لك موديفي اجوتي ان بوتون permettant de rediriger vers une page permettant de modifier la réclamation. دونك بحال تكليكي هنا يديك لواحد لاباج وعاد دير موديفي. هي يلفو ميو ديرو هنايا شنو فورم كيما درنا حنايا ويموديفي ديريكتومون من هنا صافي. اجوتي شنو هذاك غادي تشارجا من لا باز دوني بيان سور كيما درنا في التي بي ديال. Ajouter un champ de texte et un bouton recherché permettant de filtrer la liste ديال les réclamations par شنو par type هنا. دونك هنا غادي ندير لو تيب الا درت ريشيرشي شنو خصو يطلع لي غير لي ريكلاماسيون ديال هذاك لو تيب. دونك هنايا ما قاليش كيفاش تخدم نقدر نطريطيها اكسيون كلاسيك اولا نقدر نديرها باش باجاكس بلا ما تاكتواليزا لاباج صافي. قال لك او كليك سور لو منو شنو ستاتيستيك ياك لي ستاتيستيك سويفونت صافيش لو بورسونتاج ديال لي ريكلاماسيون بار تيب دوموندي ولا شنو بلوتو دوموند ولا انسيدون لو بورسونتاج ديال لي ريكلاماسيون بار ستاتو تحسب شحال من ريكلاماسيون تجروبي باش هنايا بالتيب وتحسب شحال من ريكلاماسيون تجروبي باش بالستاتو. هنا ما قاليش ستاتيستيك نقدر ندير غير طابلو عادي صافي. بغيت انا نزيد نجتهد غادي ندير نخدم باش ارتيشن قلتو عليه هذاك اللي كيدير لي داك لو غرافين صافي. دونك هاد دابا هاد تي بي هذا ولا هاد لا فاريونت راه جا مع كاع داكشي كامل اللي شفنا. دونك هنا تقدروا ديروه صافي. دونك هذا هو اللي غادي يكون عندكم كونترول كونتي.